السلام عليكم يا شباب، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده شركة كومبيوستيشن بتقدم ريفيو جديد لكيبورد ميكانيكال. هنبدأ نبص دلوقتي على الكيبورد ونحاول باختصار كده نشوفها ونشوف امكانياتها ايه، ونشوف ايه اللي مختلف فيها عن اللي في السوق، وان شاء الله بإذن الله تعجبكم، ونستنى منكم اي تعليق على اي حاجة في الكيبورد برضو انتوا محتاجين تفهموها على البيتش. هنبدأ نبص دلوقتي على الكيبورد. الكيبورد جاية من شركة نيبوس. الكيبورد الموديل بتاعها الكي بي 829. نبدأ نفتح كده ونشوف الدنيا فيها ايه. دوت زي منيو كده او برشور للشركة. ده اسم الشركة اهوت. الموديل بتاعنا اللي احنا هنتكلم عنه اللي هو الكي بي 829، لو حد برضو حابب يسرش عليه ويشوفه على النت. نشوف ايه المحتويات اللي معانا. دي اللي هي الريست هاند بتاعت الكيبورد، وده 2 سويتش زيادة. ده 2 سويتش، والجيفت بتاع اللي ممكن اشيل بيه الزراير واركبها تاني. ودي الكيبورد اللي معانا. بسم الله. نحط دول هنا. الكيبورد يا جماعة اللي معانا دي، مش عارف التصوير هيبقى موضح الدنيا ولا ايه. دي الكيبورد طبعا يعني تقلها تقيلة جدا، حجمها كويس جدا. الكيبورد بنركب فيها دي من هنا، يعني ممكن تركب بسهولة. بسم الله. ركبنا يا جماعة الكيبورد زي الريست هاند زي ما انتم شايفين في الكيبورد. هنبدأ نشوف بس الكيبورد مع بعض الأول كده. الكيبورد زي ما انتم شايفينها مصنوعة من الميتال. اللون بتاعها بصراحة تحفة. لون شامبين دون مع الزراير اللي هي السوداء، شكلها خرافي. الزراير زي ما احنا شايفينها مع بعض كده. لو هنقرب على الحروف وكده هنلاقي ان الحرف نفسه محفور على الكيبورد. تمام. دوت اسمه دبل انجكشن. الدبل انجكشن دوت لما الدنيا بتبقى، لما هنشغل الكيبورد دلوقتي ونشوفها في الاضاءة هنلاقي ان الزرار الحرف نفسه هو اللي منور، عشان لو انت قاعد في مكان ضلمة وحابب تبقى شايف الكيبورد شايفها كويس قدامك ازاي. الريست هاند طبعا دي من افضل حاجة موجودة في الكيبورد، من افضل الميزات اللي موجودة في الكيبورد، ان انت ايدك على طول مرتاحة وانت شغال على الكيبورد بأي وضع. انت ايدك يعني انا من نفسي شايفها حاجة ميزة كويسة جدا في الكيبورد. المادة اللي مصنوع منها الكيبورد الميتال يعني حاجة فوق الممتازة. السويتشات بتاعت الكيبورد ودي الجديدة. احنا متعودين دايما بنشوف ان السويتشات اللي هي البلو وفي الريد وفي البلاك. السويتش اللي معانا النهاردة دارك بلو، دوت سويتش جديد برضو. ميزة برضو في الكيبورد. طبعا زي ما قلنا ان احنا الكيبورد جاي معاها 2 سويتش زيادة عشان لا قدر الله لو حصل حاجة في الكيبورد، ومعانا الجيفت اللي ممكن نشيل بيه اي زرار في الزراير. طبعا تركيبها وشيلها وتركيبها سهل جدا، مش محتاج يعني ان انت مش متعب يعني. هنوصل كده الكيبورد مع بعض ونشوف الاضاءات بتاعتها ونشوف المود بتاع الاضاءه. طبعا الكيبورد قدامنا عن طريق زرار اللي هو الاف ان بتاع الفانكشن. انا اقدر اتحكم في اي حاجه في الكيبورد. اقدر اتحكم في من اف 1 لحد اف 12 اللي هي زراير المالتي ميديا، اللي الناس بتقول عليها المالتي ميديا، اللي هو يشغل او يعمل ستوب للحاجه اللي شغاله، يقدم، يأخر، يوطي، يعلي. الكلام ده كله من خلال زرار الاف ان مع زرار اف 1 لحد اف 12. دي زراير المالتي ميديا اللي احنا متعودين عليه. هنشوف برضو دلوقتي الكيبورد وهي شغاله. ممكن بس نهدي الاضاءه معاكم ونوصل الكيبورد. بسم الله. دي يا جماعه الكيبورد. ممكن برضو الاضاءه نهديها شويه كمان يبقى احسن. تمام. عايز اوصل لاول مود تقريبا دوت. المود الطبيعي اللي هو الكيبورد كلها منوره قدامي زي ما انتم شايفين. الاضاءه بتاعتها ار جي بي. الحته اللي انا كنت بتكلم عليها اللي هي الدبل انجكشن، ان الزرار نفسه هو اللي قايد. يعني انا لو ضلمت خالص خالص مش هلاقي غير ان الزرار بس، الحرف بس اللي انا هو اللي هيبقى
منور قدامي زي ما انتم شايفين. ممكن يعني التصوير عشان انا بصور بموبايل فالصورة متبقاش واضحة قوي. هنعلي الإضاءة ونشوفها برضو، ونشوف بقى المود بتاعها واحنا بنتكلم. الكيبورد احنا معانا فيها 10 مود في الإضاءة، 10 مود إضاءة هنشوفهم مع بعض. طبعا من خلال زرار الاف ان انا ممكن بهدي الإضاءة خالص، تمام، وبعلي بالأربع مستويات للإضاءة في التعلية وفي التوطية. 1 2 3 4، 1 2 3، ده أعلى 4 أعلى حاجة، تمام. هنبدأ نلعب بقى في الإضاءة بتاعتها ونشوف الدنيا بتاعتها إيه. ندوس على زرار الاف ان، تمام، ومع الاس ال بنبدأ تلاقي الكيبورد زي ما يكون حد بيتنفس كده. دوت أول مود معانا فيها، تمام. مش عارف ان شاء الله يبقى واضح قدامكم. في المود التاني اللي هو الزرار اللي انا بدوس عليه هو اللي بينور. الزرار اللي انا بدوس عليه هو اللي بينور، تمام. مش عارف هيبقى واضح قدامنا كده ولا ايه. الزرار اللي انا بدوس عليه هو اللي بينور، تمام. المود التاني الكيبورد كلها بتبقى منورة، الزرار اللي بدوس عليه هو اللي بيطفي، يعني ده العكس. الزرار اللي انا دوست عليه هو اللي بيقفل الإضاءة بتاعته، تمام. المود التالت اللي معانا اللي هو الحساس، اللي انا الزرار تحس ان الكيبورد مجرد اللمسة الكيبورد ايه بتنور معانا كلها. المود اللي بعد كده الصف اللي انا بدوس عليه هو اللي بينور، يعني ده اول واحد ادوس عليه كله بينور، الإضاءة بتاعته بتزيد من عند التكة بتمشي لحد ما بتختفي معايا. ده تاني صف، ده التالت، الرابع، الخامس، السادس. شوف مود كده دي يعني زي نظام دايرة كده حوالين اللي أنا بدوس عليها. يعني أنا بدوس على حرف الاتش تلاقي الاتش بينور بزيادة، وبعدين النور بيبدأ ايه يتبعتر حواليها كده. حلوة تتبعتر دي. دوت مود جديد، تمام. تحس ان زي مطر كده انت تايه في الكيبورد يعني. دوت مود زي موجة كده، تمام. ده مود برضو سابع او تامن مش عارف، ما عدناش يعني في الاول. دوت برضو مود يعني شكله جامد جدا. ودوت الاساسي بتاع الكيبورد حوالي 10. وفي مود في الجيمنج نشوفهم برضو مع بعض، اللي هي الزراير الأساسية اللي هي ال A وال W وال S وال D والاتجاهات، تمام. في مود تاني فيها برضو دي زراير ال Q وال W وال E وال R وال A وال S وال D وال F، ومن 1 لحد 6 منورين. دي برضو في الزراير اللي هي الايه الجيمنج. الكيبورد يا جماعة زي ما قلنا لكم الماتيريال بتاعتها كويسة جدا، تمام. الكيبورد نازل عليها عرض كويس جدا جدا، هنعرفه برضو مع بعض. الكيبورد قلنا ليها ريست هاند، قلنا السويتش بتاعها اللي هو الدارك بلو، قلنا اللي جاي معاها 2 سويتش. الكيبورد من شركة معروفة، الناس ممكن بتخش وبتسرش على اسمها. ان شاء الله يا رب الريفيو يكون عجبكم، نكون اتكلمنا باختصار عن الكيبورد. الريفيو الكيبورد نازل معانا عرض من كومبيو ستيشن بسعر 240 جنيه بدل 450، ب 240 جنيه بدل 450. العرض نازل لفترة يعني مش هنقول محدودة، احنا معاكم برضو فيه، بس لحد الكمية ما تخلص. فربنا يسهل ويعجبكم العرض، ونشوف لو انتوا يعني في حاجة عجباكوا، حاجة تانية احنا محتاجين نعمل عليها عروض، احنا مع بعض في الأجازة. ان شاء الله بإذن الله الكيبورد يكون عجبتكم والريفيو يكون عجبكم. متشكرين، السلام عليكم.